فينا ما عندوش مشكله في التعامل مع الناس؟ اللي عندها مشكله مع حماتها ولا اختها ولا جارتها ولا مديرها في الشغل ولا حتى مع جوزها، في مشكله حقيقيه بقت موجوده في التعامل خصوصا بعد الثوره، ما بقاش في حد طايق حد. ايه سبب ده وازاي نتخلص منه؟ ده اللي هنعرفه النهارده مع ضيفنا دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه. اهلا وسهلا يا دكتور. يا اهلا بيكي. اهلا وسهلا. احنا عندنا مشكله فعلا في التعامل خصوصا بعد الثوره لكن انا عايزه اقول لك احنا لما حطينا السؤال ده على الفيسبوك النهارده، احنا السؤال بتاعنا هل انت حاسس ان الناس بقت بتتعامل مع بعض بطريقه فيها حده؟ ولاحظت الحده دي في موقف زي ايه؟ هقول لك كده شويه من الاجابات. لا انا حاسه ان الناس بقت بتتعامل مع بعض للمصلحه بس. ريم بتحكي موقف كانت سايقه العربيه، واحده بتعدي قدامها معاها طفلين، فهي وقفت عربيتها عشان الست تعدي، العربيه اللي وراها قعد يزمر جامد ونزل من عربيته، قعد يخبط لها على عربيتها ويشتمها ودخل ايده عشان يضربها كمان من شباك العربيه، والناس كلها وقفت تتفرج، محدش قال له حاجه. هي طبعا جريت بعربيتها. في بيقول الحده بتبقى في عدم تقبل الراي الاخر، ما عندناش سياسه حريه القول. فعلا الحده في الحوار والعصبيه زادت من يوم الثوره، والاهل بقوا بيخسروا بعض عشان الاختلافات في الراي. في الناس كلها بتكره مصالح بعض. في اكتر من حاله اعرفها من عيله واحده مقربين خسروا بعض لاننا بدانا نفقد الاحترام في الحوار، محدش طايق حد. الناس بيفسروا الموقف على مزاجهم. كتير جدا الناس بقت عصبيه، الحده بقت زايده. وفي بيقولك في الاراء الوطنيه بالذات وفي الامور الدينيه في الناس كلها بقت مش بتستحمل بعض بصراحه كتير قوي، ما حدش بيستحمل حد. انا نفسي واحده بتقول انا نفسي اسلوبي بقى حاد مع اخواتي وفي البيت وبتعامل بعصبيه. يعني يا دكتور زي ما انت شايف كده الناس طيب كلها مش طايقه بعض. مبدئيا كل اللي انت بتقوليه ده رائع جدا وايجابي جدا. ليه بقى؟ ازاي بقى ايجابي والناس خلاص متوتره كده على الاخر؟ لازم نكون مدركين ان ربنا سبحانه وتعالى حاططنا في الدنيا عشان ندخل الامتحان، وبعد ما ندخل الامتحان بنتعلم. اذا الانسان ما حاولش يتعلم من غير امتحان لازم يقع في امتحان. يعني المفروض ربنا امرنا علشان ما نقعش في الامتحان نسأل اهل الذكر. لو واحد النهارده مثلا عاوز يسوق عربيه، لو اخذ عربيه كده لوحده وساقها لازم يحصل له امتحان سلبي. بعد ما يحصل له الامتحان هيتعلم منه معلومه. لكن لو راح سأل اهل الذكر هياخد كورس، هياخد خلاصه اختبارات الناس التانيين وامتحاناتهم، فهيبقى دايما ايجابي. فالمجتمع بتاعنا دلوقتي لان احنا لم نتعلم ازاي نتكلم، ازاي نتناقش، ازاي نتعامل، فاحنا دلوقتي بنخبط في بعض. التخبط ده هيخلينا ندرك ان في مشكله، فهنحاول نبحث عن حلها، فبعد فتره بسيطه هننضج. فده ايجابي. زي الطفل بيقع عشان يتعلم المشي، بيشخبط عشان يتعلم الكتابه، فاحنا دلوقتي بنقل ادبنا عشان نتعلم الكلام. طب يعني يا دكتور قول لنا ازاي نتعامل؟ يعني مثلا الناس بيتكلموا فجاه تلاقي واحد ولا واحده بتقل ادبها في الكلام وبتغلط في الكلام، الواحد المفروض يمسك نفسه ازاي؟ او المفروض يرد ولا ما يردش؟ يعمل ايه؟ الواحد في الحاله اللي زي كده لازم يكون مدرك ان في اختلافات في الوعي ما بين كل طوائف المجتمع. الوعي درجات، زي بالظبط المراحل السنيه بتاعت المدرسه. في ناس في ابتدائي ديمقراطيه وتعاملات، وفي ناس في اعدادي تعاملات، وفي ناس في ثانوي تعاملات، وفي ناس في الجامعه، وفي ناس في الدكتوراه. تمام؟ الشخص اللي في الدكتوراه لو لقى طالب لسه صغير بيقول 2 ناقص 3 ما ينفعش، مش هيتضايق منه ولا هيتنرفز ولا هيقعد يهاجمه. هو مدرك ان هو وعيه البسيط اللي على قده في ابتدائي واخد او فاهم ان 2 ناقص 3 ما ينفعش، رغم ان من بديهيات الجبر ان 2 ناقص 3 يساوي كام؟ -1. بالظبط ده نسقطه على كل تعامل في المجتمع. لما الاقي حد متمسك برايه وعمال يهاجمني علشان انا رايي مخالف، انا هادرك ان هو لسه في مرحله وعي قليله، فاهم من وجهه نظره ان طالما انا اخالفه في الراي يبقى انا عدو، او انا ما بفهمش، او انا مش بنصر الحق، والكلام اللي بيتقال على الفيسبوك ده. تمام؟ الاراء مفيش فيها حاجه اسمها الفيسبوك ده قصه ثانيه لوحدها. ايوه الفيسبوك الناس يعني بتقاطع بعض بسببه دلوقتي وبيشيلوا بعض رهيبة. وبيخاصموا بعض، مش معقول احنا كده. بنعمل عليها ابحاث دلوقتي عشان نشوف المجتمع. وبمناسبه الفيسبوك عايز اقول كلمه كده ارجو الشعب المصري يقولها، وانا يمكن لاحظتها اليومين اللي فاتوا. شعب كل واحد فيهم بيلقي الاتهامات على التاني، لازم يكون رئيسه بيلقي الاتهامات على التاني. فالاثنين بيلقوا اتهامات على بعض برضه اليومين دول. يعني اذا كان دكتور مرسي ولا دكتور شفيق، الاثنين كل واحد فيهم بيلقي اتهامات على التاني زي الشعب بالظبط.
فعشان كده دايما بقول يا جماعه والله علوم الطاقه بتقول ان لازم يكون رئيس الجمهوريه طاقته من نفس طاقه الشعب. بص الشعب بيعمل ايه، هيجي رئيس الجمهوريه زيه بالظبط. فلازم نتغير عشان يتغير. هنلحق نتغير فاضل اسبوع. وسيدنا محمد بيقول مثلما تكونوا يولى عليكم. فكل اللي بيحصل على الفيسبوك انا شفته من الاثنين مرشحين في التلفزيون اليومين اللي فاتوا. فقعدت اضحك قلت والله ربنا عدل، سبحان الله، عمرنا ما هنتغير. يعني عمره ما هيتغيروا الا لما احنا نتغير. وبالتالي نحاول الفتره الجايه نتعامل مع بعض. عشان كده يمكن اول قاعده في التعاملات ممنوع الاحكام منعا باتا. صح. اوعى تحكم على حد. ليه؟ لانك ما شفتش، وانا عارف ان انا في التلفزيون دلوقتي وفي قناه اعلاميه جميله، بس انا خدوها مني كلمه ارجو تتقبلوها، مفيش قناه اعلاميه على وجه الارض تعتبر مصدر موثوق فيه. المصدر الموثوق فيه هو عينيك بس. ليه؟ لان ربنا سبحانه وتعالى قال لنا اي خبر او اي حاجه قبل ما احكيها على حد لازم اتبين. يعني ايه اتبين؟ يعني توصلني عن طريق حاسه من الحواس الخمسه بتاعتي، اما العين او الشم او اللمس او التذوق او السمع، مش عن طريق وسيله تانية. لان في يعني هدي مثال بسيط، انا عارف انا عن نفسي كنت ضد ان مبارك اسمه جمال مبارك يمسك، وان انا عن نفسي مختلف معاه في اراء كتير، ولكن انا شفت في صوره على الفيسبوك جمال خارج من العربيه واتنين لواءات بيعملوا كده، فالصوره شكلها ان هم بيضربوا له تحيه عسكريه. ولكن الواقع بيقول لما تبينت بقى دورت على الفيديو بتاعها، لقيت ان الفيديو جاي من الناحيه الثانيه، هم اصلا واقفين وفي لواء جاي قدامهم، الكاميرا الثانيه جايبه بقى، فهم بيدوا التحيه جمال راح معدي. فاللقطه طالعه ان هم بيدوا التحيه لجمال. فعشان كده اللعب بالصور مش صح. وبالتالي مش عشان انا، يعني حتى ربنا بيقول في القرآن ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. صح. مش عشان انا مختلف معاه في الرأي، اي اشاعة سلبية تطلع عليه بسرعة ابدا ازودها وابدا انشرها. لا ده الاشاعات الايام دي ايوه. فبلد، وانا بقول كده للشعب المصري كله يا رب والشعب العربي بصفة عامة، شعب تنتشر فيه الاشاعات وينتشر فيه عدم احترام الرأي هيكون رئيسه بيطلع اشاعات ولا يحترم الرأي. يا عيني علينا. وبالتالي لازم كلنا نتغير، ده قانون كوني، لن يتغير ما حولنا الا لما نتغير. فبداية التغير لابد ان تكون في التعاملات مع الناس. اول قاعدة في التعاملات ان لا احكم. انا مش وظيفتي احكم. صح. ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن ان الحكم الا لله. في ناس فاكره الحكم يعني الحكم اللي هو السلطة، لا، ان الحكم الا لله يعني الفصل بين الناس. عشان كده في اخر الايه يقص الحق وهو خير الفاصلين. هو اللي هيفرق بين الناس يوم القيامه. وبالتالي انا وظيفتي مش دورنا خالص. ما ينفعش اقول على حد ان هو مرتشي، انه بيزور، انه بيعمل، انا ما شفتش بعيني. لو شفت بعيني اقول الواقع من غير وصف كمان. يعني مثلا نفترض ان انا لقيت واحد دخل مسك ورقه وعامل صح لواحد تاني، تمام، انا هقول يا جماعه انا شفت فلان مسك قلم وعمل صح على ورقه مش بتاعته. ما ينفعش اقول بيزور. ليه؟ ده اسمه وصف وحكم. لانه ممكن يكون التاني ده اعمى ما بيشوفش، فقال لي تعالى يا احمد والنبي اعمل لي صح على فلان الفلاني، فانا بسمع كلامه معايا. وبالتالي دي حته مهمه جدا. انا في تعاملاتنا عشان نبدا بقى نتعلم ازاي الف ب ت تعامل مع الناس، اول حاجه نوقف الحكم. تمام؟ ماشي تمام. نخش في ثاني حاجه ولا لا لسه؟ ناخد تليفونين. طيب. اسماء اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. اتفضلي. اهلا. والله بصراحه كل الكلام اللي بتقولوه ده فعلا يعني كلام جميل جدا، ويا ريت فعلا الناس، ان فعلا البلد وصلت لمرحله صعبه جدا، واي حد فعلا يقول اي راي في اي حاجه يقعدوا يختلفوا والكلام ده. بس انا عايزه اسال الدكتور على حاجه. اتفضلي. حته برضو الراي ومش الراي، انا جوزي مشكلته ان هو ما بيقتنع، يعني لما يبقى في دماغه حاجه ما يحبش حد يختلف معاه ابدا، يعني ما يقتنعش بوجهه نظر اي حد. وللاسف دي معايا ومع اصحابه مع اهله، وكمان انا كلنا كده للاسف. بس كلنا في العالم العربي اتربينا على ان لو حد قال رايه يبقى عيب. مش متسامح، يعني لما بيزعل يقعد فتره طويله، يعني مثلا دلوقتي بقاله مثلا 3 شهور ما بيكلمش باباه. الموضوع ده مضايقني جدا، ما بيخليناش نروح لهم، وانا الصراحه ما احبش مثلا نفضل مخاصمين حد يعني او اي حاجه. وكمان ده باباك، يعني مامتك، اخواتك، مفيش مشكله يعني، وعادي، المفروض الاب عادي. فالموضوع ده بيزعلني وبيحسسني انا
بعدم الامان معاه. اقول طب ايه ده بيخاصم باباه وقطعه 3 شهور، طب انا مراته ممكن يعمل معايا ايه؟ يعني الموضوع ده مسيطر عليا. اسمعي الكلام ده وقت تقولي ايه ماشي مخالف ليه أسماء. والا. ايوه طيب اهو شفتوا يا جماعه، انا بس عايز اقول حاجه مهمه جدا. كل مدارس علم النفس الحديثه اليومين دول بدات توصل في الاخر الى لينكات ليها علاقه بالدين لما اكتشفوا حقيقه الحياه. تمام؟ يعني حاليا بيتكلموا عن الافكار السلبيه ودور الافكار السلبيه في التاثير على الناس سلبا. الافكار السلبيه اللي الشرع عندنا بيتكلم عنها الشيطان. تمام؟ فهتلاقي في الغالب دايما معظم الحاجات السلبيه اللي بتحصل سببها اللي الدين قال لنا عليه هو الشيطان. ان الشيطان بيريد ان يوقع بيننا العداوه. تمام؟ فاللي بيحصل اننا لازم نكون مدركين ان كل راي مفيش فيه حاجه اسمها صح. يعني هدي مثال في قصه شهيره جدا ارجو ان الناس تاخد بالها منها. احنا دخلنا على الاراء بقى مش مشكله لان هي احد اهم البنود بتاعه التعامل. مره طفل صغير في الفصل المدرسه بتقول له لو انا اديت لك تفاحه وانت معاك تفاحه، يعني اديت لك تفاحه وانا معايا تفاحه، تمام؟ يبقى التفاح اللي معايا ومعاك قد ايه؟ 2. قال لها 3. جاب التالتة قالت له يا منين؟ حبيبي ثانيه واحده بس، انا معايا تفاحه واديت لك تفاحه، يبقى مجموع التفاحه اللي معانا قد ايه؟ قال لها 3. ايه يا عم يا ابني يفكر شغل مخك، ما ينفعش الكلام ده. طب هغير السؤال، لو انا معايا برتقانه واديت لك برتقانه يبقى معانا كام برتقانه؟ قال لها 2. قالت له حلو قوي. طب نرجع بقى تاني، تفاح. لو انا معايا تفاحه وانت معاك تفاحه يبقى معانا كام؟ قال لها 3. الفصل قعد يضحك ويقولوا ايه الواد العبيط ده مش فاهم، ده مخه متركب شمال. فقالت له طب اقف يا حبيبي في ايه؟ قال لها اصل انا ماما حطيت تفاحه في الشنطه. هي وجهه نظره كده. هو معاه تفاحه في الشنطه انا مش شايفها. انا بقول له بقى لو انا معايا تفاحه وانت معاك تفاحه من وجهه نظري هما 2. لكن وجهه نظري حاجه انا مش ما عارفاها اعرفهاش ان هو معاه تفاحه تانية. وبالتالي في اختلاف وجهات النظر كلنا صح. لان كل واحد بحسب وجهه نظره هو صح. هو صح فعلا. انا ما ينفعش بقى اقول للتاني انت غلطان او انا ازعل منه. يعني انا ساعات بقول بعض الاراء السياسيه على الفيسبوك الاقي ناس باعتين لي ايه؟ انا مصدوم فيك يا دكتور، انا مش انت نزلت من نظري. ايه يا عم في ايه؟ هو انا عشان بقول رايي نزلت من نظرك؟ يعني انا واحد قال رايه خلاص. انت اذا انت من النوع اللي قدامك بينزل من نظره بمجرد راي يبقى على الدنيا السلام بقى. دي مصيبه. وبالتالي ده كل واحد حر اصلا ذاته غلط. يا سيدي انا ممكن اطلع اقول يعني الدبانه بتولد ما بتبيضش، ما تقوليش نزل من نظري، قول لي تعالى طب ليه؟ ممكن اكون انا شفت نوع من الدبان انت ما تعرفوش معايا. وبالتالي اي حد، ودي على فكره دي حته مهمه جدا وخطيره جدا حتى في الدين، لان احنا اتعودنا بسبب للاسف بعض الدعاة غير الواعيين للدين على سرعه الاحكام. يعني لو واحد طلع يقول يا جماعه ما فيش اله بيحكم العالم، اوعى تكفره، اوعى تقول عليه ما تفهمش، اوعى تقول عليه حمار، اوعى توصفه بأي وصف سلبي. ليه؟ لان هو ممكن نفسه يكون ما يعرفش، ممكن يكون هو نفسه مش واخد باله. عشان كده ديننا علمنا نتناقش معاه ونتحاور ونكلمه بالعقل والمنطق لغايه ما نفهم. طيب ناخد استاذ احمد. اهلا وسهلا يا استاذه. اتفضل. ازيك يا دكتور؟ يا اهلا بيك. بعد اذنك يا دكتور بس كنت عايز اسالك على حاجه. في ناس اصحابي امبارح كانوا بيتكلموا بخصوص الانتخابات يعني ده عايز يرشح شفيق وده عايز يرشح مرسي وحد تاني اصلا مفيش حد مش عاجبه الاثنين، فاتخانقوا بقى وضربوا بعض على الموضوع. ضربوا بعض. عندهم كام سنه؟ عندهم كل واحد 32 وواحد 31. كبار. كبار بس هي القصه ان هو ده بيقول له انت مش فاهم حاجه، فالتاني قال له انت حمار، فشدوا مع بعض، فده اللي حصل يعني. طيب ومحدش عايز احنا صالحناهم الحمد لله، بس محدش عايز يعني يسمع للتاني مشكله دي بيقول ايه. وكل واحد متمسك برايه يعني. طيب ما نشكر حضرتك جدا. طيب. دي حاجه بتحصل للاسف. اختلاف الاراء ده موضوع كبير قوي لازم نكون متفقين فيه. بس لدرجه الضرب؟ ما هي والاصحاب يخسروا بعد كده. هو على فكره هنا الضرب ما حصلش بسبب اختلاف الراي، هو اختلاف الراي ادى للتطاول، والتطاول ادى للشتيمه والتهزيء، والشتيمه والتهزيء هي اللي عملت الضرب. فهو كان سبب معايا. فطبعا الاسلوب الحاد او الكيل بالاتهامات لاي طرف ده منهي عنه نهائيا. وعلى فكره كمان طالما دخلنا بقى في موضوع الاراء انا عايز اقول كلمه لكل الناس وخصوصا اللي بيقولوا على نفسهم متدينين، لان مش كل حد قال على نفسه متدين او متدين زي ما ربنا عاوز.
اوعى تقول على اي مخلوق على وجه الارض اي حاجة سلبية ايا كانت حتى لو شفته بعينيك، لان ده شرعا اسمه غيبة، والغيبة تعرفها ذكرك اخاك بما يكره. يعني لو انا شفت واحد بيسرق انا هغتابه لو طلعت قلت للناس ده بيسرق. انا عارف ان هم علموك وقالوا لكم انك كده انت بتنصر الحق وانت كده انت بتعمل كذا وكذا وكذا، ده كله لا يمت للشرع بصلة. الغيبة انك تقول اي كلمة سلبية على حد لو كانت غير موجودة فيه، ده بهتان. اسمها حتى سيدنا محمد قال فقد بهته لو ما كانتش موجودة فيه، ولو كانت موجودة فيه فقد اغتبته. معايا؟ عشان ربنا يعلمنا ما تتكلمش على اي مخلوق لكي لا تشيع المشاكل والفاحشة بين الناس. الصح ان اللي يحكم هو القاضي. شفت حاجة اطلع بلغ السلطات من غير ما تتكلم، لان مجرد كلامك على الناس بينشر الكلام السلبي على الاشخاص. وعلى فكرة لو احنا فتحنا المجال زي ما بعض متحدثين في الدين بيقولوا كده للأسف وهي حتة غلط، ان انا طالما انا شايفه ظالم او شايفه سيء يبقى من حقي ان انا اتكلم عنه، يبقى اوتوماتيك التاني لو شايفك سيء يبقى من حقه برضه يتكلم عنك، يبقى فتحناها على البحري. الشرع بيقول لك ما تتكلمش على اي مخلوق حتى لو هو فعلا بيعمل كده. مين ادراك؟ ممكن يكون عملها مضطر، ممكن يكون عنده ظرف، ممكن يكون بعد ما عملها تاب، انت ما تعرفش. وبالتالي ما تتكلمش على حد، لان بمجرد ما تتكلم على حد كمان اكل لحم اخيه ميتا. والله العظيم حتى من ناحية الطاقة بقى ده من اكبر مسببات نشر الطاقة السلبية في المجتمع، وبالتالي بتكون نتائج المجتمع نتائج سلبية. ومع مثل هذه الأمور لا يمكن شعب زي ده ربنا يديله القيادة، لأنه غير صالح لإعمار الأرض. معانا منى. أهلا يا منى. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك يا مدام دعاء؟ الحمد لله. ممكن أكلم الدكتور؟ اتفضلي. اتفضلي. ألو. أيوه. حضرتك انا عندي بنتي عندها 14 سنه. دايما انا وهي على خلاف على طول في كل حاجه. ازاي ان انا اشوف اي وسيله سهله ان انا ادخل لها منها، كتعليم كتربيه، وهي بنتي وحيده اصلا. طيب هو هقول لحضرتك حاجه. هو طبعا 14 سنه يعني في سن المراهقه. احنا كنا عملنا حلقه تقريبا عن المراهقين ولا ما عملناش؟ ولا قلنا هنعملها ونسينا؟ ما عملناش. هنعملها ان شاء الله. احنا هنعمل حلقه متخصصه باذن الله للتعامل مع المراهق، لان التعامل مع المراهق محتاج مواصفات خاصه تماما زي التعامل مع البيبي. بس اهم حاجه هقول لك نصيحه سريعه كده، اكسبيها بالمدح واكسبيها بالتشجيع، لان ده اكتر واوسع باب بيخلي المراهق يبقى حبيب اهله. لان المراهق بيحب وبيسمع كلام اللي بيمدحه، وبيكره وبيعادي من ينتقده او يعدل عليه. ونتكلم بالتفصيل بقى ان شاء الله في حلقه المراهقين. طيب نرمين بتسال حضرتك عايزه تعرف طريقه التعامل مع الزوج بعد ما اتجوز واحده تانية، وهل ممكن الزوج يحب زوجاته الاثنين؟ طيب هو سؤال انا هتكلم في حقائق فالستات هيزعلوا مني. انا هتكلم في حقائق علميه. خلاص بس ما نزعلش الستات برضه. هو انا وان الزواج حصل، فانا يعني هقول لك كلام لاني شايف قدامي واقع ان انت متجوزه وجوزك متجوز وفي زوجه تانية، فالكلام بتاعك ممكن يكون مختلف. لو الحاله يعني الكلام اللي هقوله لك ممكن يكون يعني التعامل مع الواقع اللي هي فيه، التعامل مع الواقع اللي انت فيه دلوقتي. الزوج يعني ربنا سبحانه وتعالى خلقه يستطيع ان يحب اكتر من واحده، وفي ابحاث معموله لغايه 4، والابحاث منتشره بره بكثره. على فكره كانت متقفله وانتشرت السنتين 3 اللي فاتوا بطريقه رائعه جدا. يعني ان انا اقصده ان الرجل ربنا مودع فيه انه يستطيع انه يحب اكتر من واحده، بالظبط زي ما انت لو انت عندك ولدين او ولد وبنت بتحبي ده وبتحبي ده في نفس الوقت، ولا يمكن في اي لحظه تكوني انت يعني حد منهم يحس بالغيرة نتيجة حبك للتاني. المشكلة اللي بتحصل بقى ان الست بتنظر للرجل من منظورها هي. ربنا خالق الست لانها انثى ولانها ليها صفات معينة ممكن نتكلم فيها بعدين. ما ينفعش تحب الا واحد بس. مستحيل انثى على وجه الارض تحب اكتر من شخص حب عاطفي. يعني ممكن تحب ولادها، تحب بناتها، تحب ابوها وامها، لكن مستحيل تحب حب عاطفي الا لشخص واحد فقط لا غير. وبالتالي هي من منظورها بتكون متخيلة ان هو ما ينفعش
يكون بيحب واحده تانية، ولو لقيته بيتعامل مع التانية بصوره فيها رومانسيه بتحس بنار، لان هي بتفسر من منظورها هي لو كانت بتكلم راجل تاني برومانسيه معناها انها مش بتحب ده. لا، الست غير الراجل. الست غير الراجل تماما. الراجل ممكن يحب واحده ويحب اتنين، ولكن مطلوب منه انه يعدل. انت كل اللي ليكي الفتره الجايه هو زوجك موجود، اعتبري لما يكون عند الزوجه الثانيه كانه مسافر او في مشوار او كده، لغايه بقى تحسي انك تاقلمتي مع الموضوع. لو تاقلمتي ان شاء الله هيعدي بامان. وزي ما قلت انا بتعامل على حاله متجوزه زوجه يعني متجوزه راجل متجوز واحده ثانيه، بدل ما ابوظ البيت او اتعب او انهي العلاقه. لان ساعات الناس في الحالات اللي زي كده بيلجأوا لحاجه بنسميها منهج الهروب، ان انا عشان اهرب من اللي انا فيه اهد البيت، فاختار شيء سيء بدل ما اختار شيء تاني هو سيء بس ممكن اتحمله وممكن اقدر اتاقلم معاه. ماشي. والستات بقى تعرف ان الراجل قلبه كبير. وقلبه كبير قوي قوي قوي. ربنا يكون في عونكم. اهلا يا سلوى. الو. ايوه اتفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك يا نور دعاء؟ الحمد لله، اهلا وسهلا. اكلم الدكتور احمد لو سمحت. اتفضلي. اتفضلي. ايوه يا دكتور. يا اهلا بيكي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا بس كنت عايزه استاذن حضرتك واسال حضرتك سؤال يعني. اتفضلي. طيب اتقطعت، عايز بس اضيف حته صغيره. اتفضل. انا قلت الكلام للزوجه اللي كانت متجوزه واحد عنده زوجه تانية، ولكن عايز اقول كلمه للرجاله بقى. الزواج التاني محلل شرعا زي ما اكل التفاح محلل شرعا. كويس؟ انا ما ينفعش اكل تفاحه قدام جاري اللي ما عندوش فلوس، لانها تبقى عيب وعدم احساس بمسؤوليه، وهخلي جاري يبات متألم رغم ان انا بعمل حاجه حلال. وبالتالي لابد كل زوج، يعني انا دايما بقول ملعون ابو، سوري في الكلمه، يعني التفاحه اللي اكلها قدام حد فقير، وملعون ابو الجواز التاني قدام تعاسه تحصل لمراتي. ايوه كده، ايوه كده يا دكتور. سوري يعني رغم انها حلال، ولكن لازم انا فرض عليا شرعا ارضي مراتي قبل ما اشوف انا ممكن اتجوز اتنين ولا لا. ايوه كده عشان الستات تتبسط. الستات دلوقتي. امل، اهلا يا امل. اهلا بيك. السلام عليكم. عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا دعاء؟ الحمد لله. اتفضلي. من فضلك كنت عايزه اسالك على سؤال بس. اتفضلي. انا عندي ابن في اعداديه عنده 15 سنه. ايوه. هو مصاب في دراسته وشاطر وزي القمر وكل حاجه حلوه فيه، ما عدا نقطه عدم الرضا. عاده مش راضي باي حاجه. يمكن انت مدلعاه. نعم. مدلعاه. انا معايا ولدين. فيعني مدلعه الاثنين. بس الكبير ممكن تاخدي تدي معاه شويه، ده حته عدم الرضا فيه زايده شويه. ايوه. هو بابا بيقول لي ان انا مدلعه زياده برضه. انا مش حاسه ان انا مدلعه الدلع اللي هي مش كده. هو صوت ماشي يا حبيبتي. هي ابنها في اعدادي وهو عنده عدم الرضا، وبرضه جوزها بيقول لها ان انت مدلعه شويه. طيب هي عندها ولدين. بصي حضرتك، عدم الرضا بينشأ بسبب تعويد الابن من الصغر ان انا كل ما يعوز حاجه اديها له، وان هو بيكون مثلا مش قادر يصبر او بيدبدب، فانا بسرعه ابدا البي له حاجته، فانا كده بدربه لا اراديا على عدم الرضا. الصح ان كل اب وكل ام من سن الادراك عند الطفل بعد ما يدخل مثلا ابتدائي ابدا اعلمه انه اي حاجه الاقيه بيحبها قوي ابدا ادربه ان انا اعمل شويه معرقلات باي حجه كانت عشان اعلمه يصبر واعلمه يبدا يحوش. يعني نفترض مثلا ابني عاوز لعبه ب50 جنيه، انا ممكن اقول له بص يا حبيبي انت مصروفك مثلا بتاخد كل يوم مبلغ كذا، انا بابا دلوقتي عنده ظرف في الشغل والدنيا لخبطت في البلد، واحاول اعيشه معايا حاله قد تكون مش صحيحه، ولكن انا بعلمه انه كبير ويبدا يصبر ويحوش، واتعمد ان هو يبدا يحوش بطريقه معينه لمده اسبوعين كاملين. هو حاطط هدف قدامه وعمال مستمتع بان انا بحط جنيه جنب 2 جنب 5 جنب 3 لغايه ما اجمع ال50 وانزل اشتري الحاجه. انا كده بعلمه التدرج وبعلمه الصبر وبعلمه الرضا بالوضع اللي هو فيه لغايه ما يجي الهدف اللي هو عاوزه، وبخليه يستمتع اكتر بكتير بالحاجه لان هو حاسس انه بذل جهد وبذل زي صبر لغايه ما يوصل لها ان شاء الله. وسام بتقول لحضرتك ازاي اخلي بابا وماما يحبوا بعض؟ انزلي اي مكتبه هتلاقي فيه شرايط وكتب كتير عن الحياه الزوجيه وازاي تحبي زوجك وازاي تحب زوجتك، وفي كتب كتير، في دورات كتير، يا اما تشوفي لهم دوره موجوده في اي مركز تديها لهم هديه وتقنعيهم ينزلوا، عشان دايما الستات بينزلوا لكن الرجاله بيقولوا يعني انا معقول انزل اخد كورس ولا اقرا كتاب يعلمني احب مراتي؟ فيا ريت يا رجاله
انا اسمعوا مني النصيحه دي، كل زوج وكل زوجه مش حاسس بقمه الراحه النفسيه والاستمتاع والحب في حياته وقلبه بيدق كده من السعاده، هو محتاج لكتاب او كورس عن السعاده الزوجيه. لان كلنا فاكرين ان الجواز روتيني، لكن الجواز هو امتع شيء في الدنيا لو احنا الاثنين عملنا صح. واي اتنين بينووا بيتقلبوا سعداء، وده مش كلام فيك، ده كلام حقيقي. وقريب انا هطلع لكم نماذج خلال الثلاث اربع سنين اللي فاتوا عملوا كده، وهتذهلوا من النتائج اللي كانوا عليها وبقوا عليها ان شاء الله. عايزين نذهل ان شاء الله. منتظرين اللحظه دي ان شاء الله باذن الله. طب جودي بقى في نفس الكلام اللي انت بتتكلم فيه، بتقول لك ايه؟ ان هي انا بجد زهقت من اللي بنام فيه بصحى فيه، جوزي يرجع من الشغل يتكلم بالقطاره ويدخل ينام، مع العلم انه في الشغل بيتكلم طبعا وبيضحك وبيهزر، مش عارفه اسكت زيه ولا اتكلم ولا اعمل ايه؟ احنا قلبناها علاقات زوجيه. طيب الرجل والانثى مختلفين تماما في كل حاجه. تعامل مع الآخر. الانثى اثناء المشاكل او الضيق بتعبر عن الضيق بالكلام الكتير. الكلام عند الانثى احتياج نفسي. الرجل بيعبر عن الضيق او الخنقه بالسكوت. السكوت عند الرجل احتياج نفسي. لو المراه ضغطت على الراجل عشان يتكلم هيتنرفز منها، ولو الراجل ضغط على الست عشان تسكت هتتنرفز منه. الصح ان احنا الاثنين نفهم الحاله دي، وبالتالي يعني الراجل بقى يبدا يخرج عن اللي هو متعود عليه فيتكلم شويه، والست تحاول تتنازل شويه عن اللي هي متعوده عليه فتسكت شويه بحيث نتلاقى. يا اما شويه نتكلم وشويه لا، المهم ان كل طرف زي ما اتفقنا يحاول يرضي التاني. بما اننا بقى بنتكلم عن التعاملات مع الناس، الحياه الزوجيه يا ريت كل زوج وزوجه يخلوا بالهم من الحته دي. الزوج انت باصم على ميثاق غليظ، ربنا سماه في القرآن ميثاقا غليظا. البصمة دي معناها يا رب الست دي في مسؤوليتي، أنا مطالب قدامك أخليها سعيدة، مش هي تعمل لي إيه. والست من الناحية التانية بصمت على عقد الجواز الميثاق الغليظ، يعني بتقول يا رب أنا بصمت قدامك أهو، وعد مني يا الله أنا هخلي زوجي سعيد، مش هستنى هو يعمل لي إيه. اللي بيحصل إن المشاكل بتبدأ تقع لما كل واحد فيهم بيبدأ يستنى التاني يعمل له ايه، ولما يعمل هو يبدأ. معانا عزة، اهلا بيكي. الو. ايوه اتفضلي. عزة سامعينا؟ الو. ايوه انا سامعاكي، اتفضلي سؤالك. انا مش عايزه، انا هدى. هدى، اهلا يا هدى. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا. دكتور احمد. اتفضلي. انا عندي بيبي عنده 10 شهور وهو يعني من يومه هو عصبي. انت عصبيه او ابوه عصبي؟ لا بابا عصبي جدا. طيب بصي بقى، ما تحاوليش، يعني انا بس دي حته مهمه جدا، انا اسف قطعت كلامك عشان خلاص انا فهمت السؤال. كل اب وام بالله عليكم لما تلاقوا الابن فيه حاجه اعرفوا ان انتوا السبب. كل مولود يولد على الفطره فابواه يهودانه، ممكن يغيروا دينه خلاص. فلو الابن طلع عصبي، طلع بيزعق، طلع بيعاند، المشكله فيكم انتوا الاثنين. تحاولوا تظبطوا نفسكم، بعد بالظبط اسبوعين 3 4 هيتغير. لكن حاولتوا تظبطوه الموضوع هيبوظ منكم وهيبدا يدخل فيه سلبيات كتير ما لم تتغيرا. فاذا الاب شايف نفسه مش عارف يحكم عصبيته، اوعى تفكر انك هتعرف تخلي ابنك الصغير يحكم عصبيته. طالما انت كبير ما عرفتش يبقى هو كمان مش هيعرف. اول ما تعرف هو هيعرف ان شاء الله. الاب والام على فكره، يعني اي حد منهم. يعني منى، اهلا يا منى. السلام عليكم. عليكم السلام. ايوه السلام عليكم. اتفضلي. ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي. السلام عليكم يا دكتور. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضلي. والله انا عندي ابن صغير عنده 12 سنه 12 وبيجيله حالات، هو من صغره هو عصبي. بغض النظر طبعا انا سمعت كلام بتاع حضرتك دلوقتي، هو ابوه عصبي وانا عصبيه، بس الفكره في ايه؟ هو بيجيله زي حالات فزع في النوم وهو نايم، وكان واقع من على السلم واحنا في مول كده تجاري وهو عنده 2 سنين. فكانت بتجيله حالات فزع وهو نايم، يقوم ويخاف من الضلمه ويخاف من لا، الفزع دي معناه بيتعاقب كتير او بيتهدد. نعم. الفزع معناه انه بيتعاقب كتير او بيتهدد. لا لا لا، هو كان يعني لو ما عملتش كذا هعمل لك، هسوي لك، هحبسك، هطردك، مش هحبك، انا ما بحبكش، انا مخاصمك. لا هو كان وهو صغير انا كنت مدلعاه لانه هو كان خلقه ضيق وعصبي وكان عنده حساسيه على صدره وكده، فكان ما كنت بدلعه. طيب لما وقع كشفتوا عليه؟ نعم. لما وقع كشفتوا عليه؟ لا لا ما كشفتش عليه. طب ازاي؟ لا. فهو بيجيله حاله الفزع دي لغايه دلوقتي وخاصه لما بيقعد قدام الكمبيوتر والتلفزيون كتير
هو عنده إن في 12 أعضاء سنة؟ في جسمه وهو نايم بتنفض عليه. امم ايوه عنده وهو 12 نايم إيه؟ سنة. عضلاته انا مش عارفه اوديه بقى الدكتور لا، مخه عضلات لما بيقعد ولا قدام أوديه الكمبيوتر. دكتور نفساني. طيب لا، هو كده بصي حضرتك، مخ. كده حاجه من اتنين، يا اما هو الوقعه اثرت في شيء عضوي، ان شاء الله ما يكونش كده، ده بس انا بقول لك عشان تبقى عامله حسابك يعني من الحاجتين، يا اما بس هو تجمع طاقه سلبيه في الجسم بسبب يعني الانسان لما بيتخنق كتير او بيتعصب كتير جسمه بيشتحن طاقه سلبيه رهيبه جدا. الطاقه السلبيه دي يمكن يا رب كل الاطباء في مصر يسمعوا الكلام ده ويحاولوا يدرسوا، لان الطاقه الفتره الجايه هتسود العالم كله وبتسهل علاج حاجات كتير جدا جدا جدا. الطاقه دي لا بتتشاف باي اجهزه موجوده حاليا، في اجهزه متطوره بره هي اللي بتحاول تقيسها نوعا ما، وبالتالي تجمع الطاقه السلبيه في الجسم هو اللي بيعمل كل ما نسميه الامراض السايكوسوماتيك او الامراض النفس جسميه. وبالتالي لو احنا دارسين طاقه بنعالجها بمنتهى السرعه في 5 6 7 جلسات، اقصاها 12 جلسه، بتخلي الموضوع يخف تماما. يعني مثلا القولون العصبي اللي الاطباء لغايه النهارده بيقولوا ملوش علاج، ممكن 12 او 15 جلسه طاقه تخليه يختفي من الحياه. وبالتالي رجائي الاطباء اللي بيشوفونا او اللي يعرفوا اطباء يقولوا لهم ابحثوا وادرسوا الفترة الجاية الطاقة، دخلوا طوروا نفسكم بدراسة الطاقة، لأن هي الفترة الجاية هتسود العالم بإذن الرحمن الرحيم، وبتسرع جدا من سرعة التشافي، وبتعالج أمراض كتير الطب إلى الآن مش لاقي لها علاج. دكتور فاضل دقيقه تقول لنا فيها نصيحه للتعامل مع الاخر. نصيحة للتعامل مع الآخر: اوعى تحاول تحكم، اوعى تحاول تعبر عن رأيك بحدة، دايما حدد الهدف اللي انت حاطه وبناء عليه تعاملت مع الشخص، وحاول بهدوء تسعى انت والشخص للوصول للهدف. دي حته مهمه جدا. انا مثلا وزوجتي هدفنا السعاده، بدل ما نقعد بقى نتعاتب مين غلط وانت اللي غلط وانا اللي غلط وليه وازاي، لا، طب ما تيجي نوصل للسعاده انا ووالدي، ما تيجي نوصل للسعاده، نحاول نوصل للهدوء. مين فينا بسرعه اللي يحاول يوصل؟ وخيرهم الذي يبدا بالسلام. والسلام هنا مش معناها السلام معناها الهدوء ونشر طاقه السلام والمحبه والود بين الاثنين. وبالتالي ابعد تماما عن الاحكام وعن ان انا بقول ده مش فاهم، ده ايه الادب، ده مش متربي، ده عصبي، ده هو قاصد يغلس عليا، ده كذا ده كذا. دي اسمها كلها احكام. واحاول قدر الامكان ايا كان تعاملاتي مع الاشخاص اصل بيهم للهدف اللي احنا عايزينه. احنا هدفنا ايه؟ ما تيجي احنا الاثنين نروحوا بس. دكتور انا بشكر حضرتك جدا في نهايه الحلقه، وبشكركم مشاهدينا. وازاي نتعامل مع الاخرين؟ بحده وزعيق ولا باللين؟ لو التزمنا باخلاق الدين هنرجع لطاف وبني ادمين. امبارح فات وعداه لناس عايشين فيه، وناس عينيها على بكرة، مين عارف هيجيب ايه. واليوم بيمر علينا بيقوينا بحلو بمر بكل ما فيه بيخلينا عيش الدنيا احلى اكيد، نستمتع بيومنا ونرضي ربنا، نعمل اللي علينا فيجيلنا رزقنا. حب يومك واتمتع بالنهارده، لا تلاقي بكره ضاع وكمان النهارده.